بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. أعزائي الطلبة والطالبات طلاب الصف الأول الثانوي، إن شاء الله النهاردة هنتناول أسئلة يونت 9 من كتاب المعاصر، وإن شاء الله انتظرونا في حلقة قادمة مع أسئلة كتاب جيم. ولكن دايما كلنا البداية مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. طبعا احنا شرحنا القاعدة من كتاب جيم، ووعدناكم بان لو في اي ملاحظات ما بين جيم والمعاصر هنقولها في جزئيتين. كتاب المعاصر عرضهم وكتاب جيم ما قالهمش، ولكن هنقولهم من كتاب المعاصر. الجزئية الاولى معانا احنا خدنا افتر وبيفور، ولكن افتر بيجي وراها ماضي تام ماضي بسيط. ولكن في جزئية معانا after بتساوي before that. يعني ايه؟ يعني after اللي بيجي وراها ماضي تام ماضي بسيط بتساوي before that، اللي هنا هيكون وراها ايه؟ هيكون وراها ماضي تام. طبعا هنا after ماضي تام ماضي بسيط. before that هتكون الماضي التام وبعدين الماضي البسيط. ايه الكلام ده يا مس؟ انت قلت لي ان before بيجي وراها ماضي بسيط وبعدين ماضي تام، ولكن انا عندي هنا before that وليس before فقط. يبقى before that بتساوي after. يعني ايه؟ يعني بيجي وراها التام والجمله التانيه بتبقى بسيط، وهي دايما بتيجي في النص، before that في المنتصف. يعني ما اقول after I had done the shopping، بعد ما قمت بالتسوق I went home، روحت. ده الحدث الأول وده الحدث الثاني. بعد ما أنا تسوقت وانتهيت من التسوق أنا ذهبت على البيت. هنا I went home أنا ذهبت على البيت. قبل ذلك يعني إيه الحدث اللي أنا عملته الأول؟ I had done the shopping. يبقى معنى كده إن after اللي هي بعد بتساوي قبل ذلك. بعد بتساوي في المعنى قبل ذلك. معنى كده after بيجي وراها ماضي تام ماضي بسيط، before that بيجي برضو وراها الماضي التام والبسيط. before that وليس before. برضو عندنا before وafter that. before وafter بتساوي after that. before يعني قبل، وafter that يعني بعد ذلك. before اللي هي قبل بتساوي after that اللي هي بعد ذلك. يعني before اللي بيجي وراها ماضي بسيط والجملة التانية ماضي تام هتساويها after that هيجي وراها الماضي البسيط وبعدين الماضي التام. before I went home قبل ما اروح على البيت I had done the shopping قمت بالتسوق. هنا I had done the shopping أنا قمت بالتسوق. بعد ذلك I went home بعد ذلك أنا ذهبت على البيت. ناخد بالنا من دي كويس، في فرق ما بين after وafter that وبيفور that. يعني إيه خلاصة الكلام ده كله؟ خلاصة الكلام ده إن after بيجي وراها ماضي تام ماضي بسيط، أما after that ماضي بسيط ماضي تام، لأنها بتساوي before في المعنى. وبيفور that بتساوي مين؟ بتساوي after في المعنى، أو before that عكس before that عكس before that بيجي وراها التام وبعدين البسيط. اما before بسيط تام، دي بسيط. before بيجي وراها الماضي البسيط وبعدين الماضي التام، اما before that بيجي وراها التام وبعدين الماضي البسيط. فهمنا حاجه ولا لسه؟ يبقى after بتساوي before ماضي تام ماضي بسيط، after that وبيفور that دايما في النص. بعد ذلك أو قبل ذلك يبقى أنا بعد ذلك عملت كذا، يبقى الحدث الأولاني يذكر وبعد ذلك أنا عملت كذا، أو قبل ذلك أنا عملت كذا. يبقى after بيجي وراها ايه؟ ماضي تام ماضي بسيط. زيها مين؟ زيها before that بيجي وراها تام بسيط. before بيجي وراها ماضي بسيط وبعدين الماضي التام. زيها مين؟ after that بيجي وراها البسيط وبعدين التام. دي ملحوظه او نوتس كويسه في كتاب المعاصر احنا قلناها. برده في حته برده في كتاب المعاصر اللي هي مين؟ طبعا احنا خدنا كل ده، خدنا هاد وسكارسلي ونو سونر وقلنا زان ووين والكلام ده قلناه. ولكن رقم 2 الملحوظه رقم 2 دي ناخد بالنا منها، اللي هي مين؟ لو نوت اونلي قلنا اي اكسبريشن بيجي دل على النفي يجي في بدايه الجمله بتاخد صيغه الاستفهام. ولكن الاكسبريشن دول الاستفهام في الجمله اللي هي الثانيه اللي هي جمله الماضي البسيط. الاستفهام عندهم هيبقى في الجمله او في الايه في الجمله الرئيسيه اللي هي جمله الماضي البسيط. طبعا دي جمله ودي جمله الايه الماضي البسيط. يعني ايه؟ she didn't phone me until she had arrived home. she didn't phone me هي ما اتصلتش بيا until she had arrived home. لو انا بدات بنوت until في الاول
الأول not until، لأن until لابد جملتها منفية. not until she had arrived، عارفين أهو شايفين كده الماضي التام جاي عادي أهو ما عملناش سؤال، ولكن السؤال جاي على الجزء الثاني اللي هو الماضي الإيه البسيط. did she phone me؟ يبقى إحنا خدنا hardly وscarcely ونوصلنا الأولانيين لو جم في بداية الجملة بتاخد استفهام had والفعل والبي بي، ولكن not until أو not since أو only after أو only when أو only by، يعني on we كلمتها only after only by only when أو not until not since لو جم في بداية الجملة وراهم جملة الماضي التام عادي، ولكن جملة الماضي البسيط بتيجي صيغة استفهام. يعني إيه؟ يعني فعل مساعد فعل مساعد اللي هو did والفاعل شي وفون. دي ملحوظتين في كتاب المعاصر ما همش موجودين في جيم واحنا وضحناهم. يبقى مرة تانية عندنا before that و after that اتكلمنا عنهم، عندنا اللي هي الاكسبريشنز not until not since only after، نفتكر only 3 only after only when only by only after only when only by. لو جم في بداية الجملة فجملة الماضي التام بتيجي عادية جدا يعني فاعل وفعل، ولكن جملة الماضي البسيط هي اللي بتاخد صيغة الاستفهام، على العكس من مين؟ من hardly وscarcely، من no sooner وhardly وscarcely. no sooner وhardly وscarcely الاستفهام بيبقى في جملة الماضي التام، الاستفهام بيبقى في جملة الماضي التام، يعني had she arrived، لكن هنا الاستفهام بيبقى في جملة الماضي البسيط. لكن طبعا كل الأزمنة التانية احنا تناولنا it was only when وتناولنا it wasn't until، وقلنا ده ماضي وده ماضي والماضي التام بيبقى فين؟ في النص ومعاهم زاد. برضو after before when while because، طبعا الجملة الرئيسية أو الفيرب بلس ing والجملة الثانوية، طبعا الرئيسية وراهم والجملة الثانوية بتبقى بعدهم. تعالوا مع بعض نشوف الأسئلة كده ونطبق الكلام ده على الأسئلة اللي معانا. نمبر 1 did you، مجرد ما أشوف أقول did you find a secretary for your office؟ طبعا find يعني وجدت، هل أنت وجدت سكرتيرة للمكتب بتاعك؟ فطبعا هنا did you find did معاها المصدر. طبعا في عندنا found كفعل بس معناه يؤسس، أنا مش بدور على إنه يؤسس هنا. did you find space a secretary found for your office؟ was a secretary found. هنا الجملة باسف، معروف إن الباسف الماضي البسيط was aware والتصريف الثالث was a secretary found. هل وجدت سكرتيرة لمكتبك؟ My uncle didn't remember their promise he space me. he has ولا had he remember، الفعل remember قلنا من الأفعال اللي بيجي معاها ماضي تام. he had made، الفعل discover و found و realized و remember الأفعال اللي بيجي معاها ماضي تام. My uncle didn't remember the promise that space made by him that had been made، تصريف ثالث had been والتصريف الثالث had been، يبقى عندنا هنا الماضي التام passive، الماضي التام passive that had been made by him يعني اللي هو وعدنا بيه. I space into a good family from the south، أنا اتولدت في أسرة كويسة من جنوب مصر. I was born، طبعا الجملة هنا passive عادي. I was born يعني أنا ولدت. I didn't answer any question، أنا لم أجب على أي سؤال until I had read all the questions. طبعا until قبلها ماضي بسيط منفي وبعدين الماضي التام، ماضي بسيط منفي ماضي تام يبقى until. When Maryam was young، لما مريم كانت صغيرة. she used to، قلنا used to بيجي معاها الانفينيتيف. she used to live in London. used to plus infinitive اعتاد عمل شيء في الماضي والإقلاع عنه في الحاضر. لما مريم كانت صغيرة كانت متعودة تعيش في لندن. she was a little she wanted to be an actress. when she was a little لما كانت صغيرة، فاكرين لما قلنا when ماضي بسيط لما للإشارة إلى الماضي البات. when she was لما كانت صغيرة when. she had space left the house when، عندنا when يبقى hardly أو scarcely. ناخد ايه؟ قلنا hardly scarcely وريرلي كمان بيجي معاهم ماضي تام، وطبعا hardly scarcely no sooner بيوضعوا في او في الجمله ما بين had والتصريف الثالث، او بتاخد بالظبط not موقع not، لانهم ادوات نفي يعتبروا اصلا expressions تعبيرات داله على النفي. يبقى هنا في when اللي خلانا نستخدم hardly عشان في when. We went to bed space we had finished our jobs. لم نذهب حتى انتهينا من عملنا. يبقى we went to bed after we had، بعد ما انتهينا. after ماضي تام ماضي بسيط، ماضي تام وقبلها الماضي البسيط. يبقى هنا الماضي التام اللي هو مين؟ اللي هو had finished، يبقى في عندنا after.
يبقى after عارفين ان بيجي معاها الماضي وراها الماضي التام ومعاها الماضي البسيط. The secretary space finished the report before the manager arrived. before يبقى قبلها الماضي التام. فين الماضي التام عندنا؟ letter A. The secretary had already finished. Before his space in the medicine he had eaten a sandwich. Before he took. before ماضي بسيط ماضي تام. في تام يبقى في بسيط. في ماضي تام يبقى في بسيط. واحنا اتفقنا ان الماضي التام ما يجيش جملتين في جملة واحدة. ما يجيش مرتين في جملة واحدة. ما يجيش مرتين. لا يذكر الا مرة واحدة فقط الماضي التام. ولكن ممكن الماضي البسيط يذكر مرتين. before ما عنديش فاعل هي مع انه مغمضة على طول ما فيش فاعل يبقى الفيرب في ing. before taking the medicine قبل ما تناول الدواء he had eaten a sandwich. I didn't phone my friend until I. في عندنا ماضي بسيط منفي يبقى عندنا until ماضي تام. فين الماضي التام؟ I had received. I didn't phone my friend until I had received. يبقى عندنا الماضي التام. I didn't sleep before space unit 2 before revising. في عندي فعل؟ لا ما عنديش فعل يبقى الفيرب بلس ing. before وafter بدون فاعل الفيرب بلس ing. by the time the doctor arrived. by the time زي before افتكروا البي مع البي. by the time before ماضي بسيط ماضي تام. فين البسيط عندنا اللي هو letter D. before و by the time بيجي وراهم البسيط وبعدين التام عند had died. The bus space when I arrived at the station so I didn't catch. القطار كان غادر فما لحقتش. يعني كان غادر had left. هو غادر الأول أهو وبعدين أنا وصلت يبقى معنى كده إن أنا مش هلحق. الحارس الأولاني ماضي تام غادر. The bus space so I when I arrived at the station so I didn't miss. عشان كده أنا ما فاتنيش يبقى إيه the bus had arrived at the station ولا arrived. The bus left when I arrived. الباص كان بيغادر وانا بصل للمحطة يبقى left ماضي بسيط ماضي بسيط. الباص كان ايه طبعا هنا الباص كان او غادر لما انا وصلت so I didn't عشان كده انا ما فاتنيش يبقى هنا لحق بيه يبقى ايه ماضي بسيط. While climbing onto the mountain top I space a strange animal. while climbing هنا ماضي أو ما عنديش فعل يبقى الفيرب بلس ing. while وأنا بتسلق الجبل I saw a strange animal يعني شاهدت حيوان animal غريب يبقى while climbing. while هنا ماضي مستمر مفروض يعني الفعل مستمر فهنا ما في عنديش فاعل يبقى الفيرب في ing. while climbing. By the year 2004 my wife spaced her university studies. طبعا by قلنا by ومدة زمنية يبقى ماضي تام. My wife had finished يعني had finished her university يبقى عندنا by ومدة زمنية في الماضي يبقى ماضي تام. I decided to water the tree just after planting it. after ing. قلنا ما فيش فعل يبقى الفيرب في ing. after planting it. The secretary left the office. السكرتيرة غادرت المكتب after the emails. after typing the emails. after typing. ليه هنا after typing عشان عندنا ما فيش فاعل. قلنا ما فيش فاعل يبقى ing. before برضو before عاملة زي after ما فيش فاعل يبقى ing. before building the hidden قبل بناء السد العالي some temples had been moved. Mr. Muhammad bought a car after he Mr. Muhammad bought يعني اشترى سيارة after he had learned how to drive it. had learned and then after ماضي تام ماضي بسيط. Mr. Muhammad bought a car after after having learned how to drive it. after هنا ايه after learning. طبعا هنا الفيرب في ing after learning how to drive بعد ما تعلم كيفية القيادة. لأن الجملة مش مبنية للمجهول عشان نقول having learned أو after learning على طول. Mr. Muhammad bought a car after learning. after الفيرب فيه ing. We spaced Aswan many times before but last winter we enjoyed ourselves more than ever. we طبعا هنا احنا زرنا أسوان many times يبقى we طبعا ايه had visited. we had visited أسوان many times before قبل
but I lost ولكن آخر مرة يبقى we had visited ماضي تام we had visited. I had my lunch after that. قلنا after that بتساوي before يبقى before يجيب وراها الماضي الايه؟ الماضي البسيط يبقى after that I went to bed. مرة تانية I had my lunch أنا تناولت الوجبة بتاعتي. after that قلنا after that بتساوي before بيجي وراها الماضي الايه؟ البسيط يبقى I went home. Thousands of machines آلاف من الآلات is best protected before the factory was closed. آلاف من الآلات produced يبقى ايه؟ صنعت يبقى had been produced. الجملة هنا passive had been produced. مرة تانية thousands of machines الآلاف من الآلات تم تصنيعها. يعني ايه تم تصنيعها؟ هي مش هتصنع نفسها يبقى had been produced. had been والتصريف الثالث الجملة passive. Space taken to aspirin I felt a lot better. مين اللي بيجي وراه تصريف ثالث وبيجي في أول الجملة having taken يعني بأخذ الإسبرين having taken بيجي وراه التصريف الثالث وهي بديل الأفتر. مفروض الجملة after I had taken two aspirins after I had taken two aspirins ولكن هنا حذفنا after واستخدمنا having والتصريف الثالث. By the time she was 14 وهي عندها 14 سنة her father spent all his money. her father طبعا letter A had spent طبعا هنا had spent. قلنا by the time ماضي بسيط ماضي تام. by the time الماضي البسيط عندنا was. by the time she was 14 وهي عندها 14 سنة her father had spent والدها أنفق كل مالها. he missed the bus because his space up late. هو فاته الباص because he had got up late. طبعا قلنا because after و as soon as و because ماضي تام ماضي بسيط. after و as soon as و because ماضي تام ماضي بسيط. عندنا because ماضي تام. as soon as he had arrived مجرد ما وصل he watched TV يعني شاهد التيفي. ماضي تام ماضي بسيط. الماضي البسيط اللي هو عندنا watched. When I spaced home that evening my parents had gone. عندنا had gone out for a walk. عندنا when ماضي بسيط. فين البسيط عندنا؟ when I came home لما وصلت على البيت. my parents had gone ماضي بسيط ماضي تام. when before وباي ذا تام when ماضي بسيط ماضي تام ولكن when ممكن يجي وراها التام وبعدين البسيط لكن لو الفعل ايه تبع معنى الجملة. hardly had the singer finished his songs when all fans cheered يعني هتفوا. فطبعا كلمة cheered يهتف الماضي البسيط. عندنا هنا الماضي التام had finished والجملة الثانية ماضي بسيط. عندنا hardly scarcely no sooner لو جت في بداية الجملة سؤال had the singer finished وبعدين hardly بيقابلها when والجملة الثانية بتبقى ماضي ايه بسيط. having تصريف ثالث من غير ما نقرأ التشويس having done her homework. having تصريف ثالث having done. I had finished the report أنا انتهيت من التقرير. I had finished the report. after that بتساوي before. after that بتساوي يبقى هيجي بالماضي البسيط. I gave it to يبقى after that بتساوي before. He spaced to prison because he had committed several crimes. he طبعا هو ذهب إلى السجن because he had committed several crimes. he was had gone he went to prison. قلنا because عاملة زي after و as soon as و because ماضي تام ماضي بسيط. التام اهو والبسيط قبلها. he spaced to prison because he had committed several times. he was sent عندنا الماضي البسيط مبني للمجهول يعني هو أرسل على السجن. he was sent to prison هنا ماضي بسيط بس passive. he was sent to prison يعني أرسل على السجن. لو هو مش أرسل نفسه someone else sent him يعني حد أرسله يبقى he was sent to prison. when she went out to play لما خرجت تلعب she spaced already done her homework. when ماضي بسيط يبقى ماضي تام يبقى she had done ماضي بسيط ماضي تام. space her homework she went out to play. having done ليه؟ قلنا having والتصريف الثالث بديل الأفطر. having done her homework يعني لما خلصت واجبها she went out خرجت. he spaced to sit down until he had apologized. he didn't
he didn't allow ولا he wasn't allow. قلنا until قبلها ماضي بسيط منفي طب الماضي البسيط هنا didn't allow he didn't هو يسمح لنفسه ولا لم يسمح له؟ he wasn't allowed to sit لم يسمح له بالجلوس يبقى someone else not allowed him. يبقى he wasn't ناخد بالنا من معنى الجملة. احنا قلنا until قبلها ماضي بسيط منفي ممكن يبقى didn't ممكن يبقى wasn't. والتصريف الثالث زي ما احنا واخدينها في القاعدة واحنا شارحينها بالتفصيل he wasn't allowed to sit down until he had apologized. he wasn't allowed يبقى هتبقى letter A هتبقى letter C. he wasn't allowed to sit down. Ahmed was crying because his face over. he had fallen over. ماضي تام ماضي بسيط. Ahmed was crying. أحمد كان بيبكي because he had fallen over لأنه سقط. he had fallen over لأنه سقط. I went shopping that was an hour before. أنا ذهبت للسوق منذ ساعة before I started to prepare dinner. Which of the following gives the nearest meaning to this quotation؟ من اللي بتديني أقرب معنى للجملة؟ As soon as I had gone shopping I started to prepare. As soon as I had done the shopping I started to prepare. On going shopping I started to prepare. An hour after I had done the shopping I started to prepare. طبعا لو جينا نبص جملة an hour after I had done بعد ساعة من التسوق I started to prepare dinner. letter D لأن طبعا هنا بقولنا أنا ذهبت التسوق that was an hour وده منذ ساعة قبل ما نبدأ. يبقى هنا الساعة الأول an hour after I had done shopping طبعا I started to prepare dinner. دي أقرب معنى للجملة وندقق في المعنى. I called him أنا ناديت عليه so he left the office. this means لذلك هو غادر المكتب. he had left by the time هو غادر بمجرد ما أنا I called him ناديت عليه. he didn't leave لم يغادر after I had بعد ما أنا ناديت عليه. he left just before هو غادر فقط before I left قبل ما أنا أنادي عليه. he didn't leave until I had called him لم يغادر حتى ناديت عليه. طبعا هي letter D he didn't leave لم يغادر حتى هنا بنسميها يبقى he didn't leave letter D. having done her homework يعني لما عملت واجبها she went out to play. قلنا having بتديني في المعنى after يعني هتبقى ايه من غير حتى ما نكمل كده هتبقى مين؟ تعال نشوف المعنى. having done her homework لما عملت هو الواجب she went out to play خرجت ده معناه she went out to play just before يعني خرجت فقط قبل ما تعمل الواجب. she didn't go out to play until she had done لم تخرج حتى عملت واجبها. she didn't do her homework until she had done لم تقم بعمل الواجب حتى gone out لا حتى خرجت. she went out خرجت to play خرجت تلعب. after that بعد ذلك she had done بعد ذلك عملت الواجب. طبعا كل دي إجابات اللي بتدينا إن هي خرجت لما عملت الواجب يبقى هي letter B. Number 46 رقم 46 while drinking juice واحنا بنشرب العصير. سما was chatting with her friends online. سما كانت بتدردش مع أصدقائها على الأونلاين. this means that سما was drinking juice. Sama's friends were drinking juice. Sama and her friends were drinking juice. Sama said her friends were drinking juice. يبقى while drink وهي بتشرب سما was watching كانت بتدرج يبقى حدثين مستمرين في نفس الوقت يبقى عندنا ايه سما was drinking juice. this means سما was drinking juice يبقى الحدث مستمر. Number 47 feeling tired الشعور بالتعب. أحمد preferred not to go to school. من هنا قرر ما يروحش المدرسة. أحمد went to school although he was tired راح المدرسة بالرغم إن هو مريض. feeling well شعوره بالتحسن. أحمد preferred فضل not to go to school فضل إنه ما يذهبش المدرسة. طبعا خطأ. أحمد felt unwell أحمد بيشعر إن هو مش متعافي. so he preferred to stay لذلك فضل ان هو يفضل not to prefer to stay يظل في المنزل. not feeling well عدم شعوره بالتحسن. أحمد preferred to go to school قرر أو فضل يروح المدرسة. طبعا لو جينا نشوف الأقرب للمعنى أحمد felt alone شعر بأنه غير متعافي يعني ليس بصحة أو was ill. so he preferred لذلك فضل ان هو to stay at home يظل في المنزل. ومن هنا وصلنا لنهاية حلقة الكلمة أو التشويس اللي خاص بيونت
يونت 9 على الاستراكشر. طبعا عندنا fill in the gaps، وطبعا مش هيجي لنا في الامتحان. يعني لو حبينا، لو في طلبة عايزين نقول أسئلة fill in the gaps يكتبوا لنا في التعليقات إن هم عايزينها، ولكن لو مش ضروري فممكن نستغنى عنها. عارفين إن fill in the gaps إن شاء الله مش هنتعرض لها في الامتحان إن شاء الله، لأن الأسئلة كلها choice أو multi choice، يعني كلها أسئلة اختياري فقط. ف اللي عايز أسئلة جاب فيلنج وليست ضرورة، وإن شاء الله مش مطالبين بيها حتى في الصف الثاني الثانوي، فما هيش ضرورة لأن مش هنمتحن فيها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.